انتي نيجتي انت مؤتة ده السوء ده دي وحيوان نيجتيها نيجتيها كيفاش انت وطني وما حافظتش النشيد الوطني؟ انا هذا المنتدى السؤدادي وحيواه حق الله العلي العظيم الا جلست برد لي الماء في ركابي، انا برد لي الماء في نصالحو اخويا الزروالي نصالحو احبوك نصالح ولكن بشرط عمرك ما تجي تقول لي حلمت بنبي ها ها المهم خلي عليك النبي صلى الله عليه وسلم بعد من سيدنا عمر بن الخطاب بعد ها عار المهم ها بعد لينا من النشيد الوطني الله يستر عليك. انا وليداتي انا راك نخلص عليهم الزباب ديال الفلوس خلصوا باش نعلمهم العربيه ولادي انا نهار المطار وانا كنقول لهم منتدى السؤدادي وحيماه جيت تتردى وحيواه عيب الله عليك الله يرحم بوك انا مزوق فيك انا مزوق فيك يا ربي يا ربي, يا ربي تعطيني شويه ديال الصبر ما تعطينيش القوه حيت الا عطيتيني القوه غير تعصب الصبر يا ربي يا ربي صبر يا ربي هذا المشخوط هذا راه قهرني بهذا البلدي ديالو هذا البليد هذا راه ما لقيتش لي حل والله تنتصالح بعد لي من النشيد الوطني بعد لي من سيدنا اجي نحمي سيدنا تحميه مناش ومناش غتحمي القضاء حتى مناش بعد لينا لا يرحم بعد خليك مع القضاء بعد لي من النشيد الوطني انا ما سمعت البارح انا ما سمعت المنتدى السؤدادي وحيواه صافي برد فشلت انا فشلت نصالحو خويا زروال يا حمبوك ما نصالحو